صباح الخير، كيفكن؟ اليوم وصفتنا اسمها دجاج ساتيه. هي دجاج يعني، بس طريقة التتبيل جديدة وكتير طيبة. منقطع الدجاج بالطول بس يكون عريض. كيف يعني؟ هيك بهاي الطريقة. منقطعها، استخدمت نص صدر أنا، حتى شلت منه قطعة. ومنبلش أول شي نص ملعقة سكر بني، نرجع ملعقة رب رمان، نرجع ملعقة صويا صوص، نرجع ملعقة بلسمك فينيجر، نخلطهم شوي مع بعضهم حتى يدوب شوي السكر. كمون نص ملعقة، بابريكا، وشوي يعني ربع ملعقة رب البندورة، ونص ملعقة بينات باتر. ما تستغربوا بس انه كتير طيبة بهالوصفة. بنرجع منحط ملعقتين زيت زيتون او زيت قلي، ما بتفرق. نخلطهم كتير مع بعضهم، ومنحط الدجاج بهيدي، نتركن شي ساعة تقريبا بهيدي ينتقعوا شوي. بهالوقت انا حطيت سياخ خشب، نقعتهم بالمي حتى ما يحترقوا لما اشويهم. منجيب سيخ الخشب ومنعملهم بهيدا الشكل، يعني كأنه هيك زجزاج. بنحطهم بالسيخ، كل قطعة دجاج على سيخ خشب. هيك لا تخلص الكمية. نرجع منحطهم بالسياخ كلهم سوا. بمقلاية بتساعد تكون السيخ، كسرته شوي من الجنب أنا. منحط شوية زيت قلي، ومنحط السياخ، منصير نقلبهم شوي، منقلب على الشمال وعلى اليمين. ما تفكروا انه هيدا احترقوا. هيدا من الصوص كله، واكتر شي من السكر البني تكرملوا. وهيك بيكونوا صاروا جاهزين. أكلة تتبيلة جديدة وكتير طيبة. آخر شي بس نشيلهم بنحط عليهم سمسم، محمص مش محمص ما بيأثر، ورشة بقدونس مثل ما بتكون زينون. أكلة كتير طيبة، بس الشرط إنه يتاكلوا سخنين. جربوها وخبروني. باي باي.